السلام عليكم الناس الكل ومرحبا بكم كالعادة والعويد، معكم النيرو مافيا. اليوم خويا باش نعملوا réaction على اقوى beef بالنسبة لي انا، اللي هو ال beef بين بالحسن امباير والكاسترو. ال beef الاولاد بدا 2014 وقت اللي بالحسن امباير صاحبي هبط track اسمه فرعون، déjà باش نسمعوه تو مع بعضنا. ومن بعد كاسترو خويا هبط track اسمه حورس، حورس اللي هو الاله نتاع المصريين القدماء هذوك، فهمتني. sinon الاولاد ما طولش عليكم برشا، نطلب منكم الاولاد تعملوا max j'aime على الفيديو، كومنتات صاحبي وكل partage والدنيا ديك الكل. الاولاد باش نبداو ب track امباير خاطر هو اول track هبط في ال beef. Thank you. Thank you, thank you, thank you, and fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Empire! Yeah! اسمع كال beat bro، اسمع كال beat، لا مقارنة صاحبي بالموسيقى نتاع ولا مقارنة bro. Yeah. Flow كالطاعون، قالوا في تفرحوا comeback كي فرعون، سرقوا لي ريماتي امباير مدرسة، سرقوا لي ريماتي امباير مدرسة، لهنا يحكي على الزمرة. فرعون سرقوا لي ريماتي امباير مدرسة، MCs خمسة دغمة مريض بالعنزة، champion في الشاولين قصكم في شاطرين، هذا champion من جايين جيك جلطة متجلطين، تونس ديما واقفة contre، طحانة كونت ورجال تلهث على حلال تحت السقنطري، شيش تحب على ال money شدها وال money اعرف وين شش تحب على ال money شدها وال money حلال تحت السقنطري، شيش تحب على ال money شدها وال money. انا الاولاد نتصور في تراكات امباير وكاسترو ما فماش هكا التهديدات ونجيك ونعمل لك ونقد لك وراني مجرم وراني كذا وحديد وفازات، فهمتني. هذا يا خويا باش يوريك ال calibre نتاع الارتيستوات هذوما شنيا. اعرف وين تدق ولا تجيك سيدة تعيش تعاني، تعيشوا تغوثوا تاكلوا وتروثوا كل غنم، حتى في سراك وحسدتونا على الهم، تحب تخدم دوس حتى في سراك وحسدتنا على الهم صاحبي، حتى في سراك وحسدتونا على الهم، تحب تخدم دوسيك المدير مش عاجبو، حب ترمبا سكرتير يحك عليها محاشمو، قراية بهم ينجح واحد يفقسو كمشة، حلين يا تدخل الحبس يا تخدم حنشة. حلين في البلاد هذه يا تدخل الحبس يا تخدم حنشة. واسمع كالبيران صاحبي وال punchline ات، سمعتوش سبانم، سمعتوش ينجح واحد يفقسو كمشة. البيفات اللي نحبوهم نحن ذوما خويا، البيفات اللي نحبوهم نحن راه حلين يا تدخل الحبس يا تخدم حنشة. والله الولاد سامحوني كان قصير، انا واحد من الناس وليت نرجع نسمع في القديم، ما عادش جديد خويا، انا وليت نسمع في القديم خويا، القديم فيه برشا لغة كاسحه. اسمع bro اسمع. امباير راب من وقت لا تالي ونكره الواتالي، ندخل على البيت كيما الراجل على مرتو، normal تكتلتو هانا جينا نفرتو، normal تكتلتو هانا جينا نفرتو. راب عنف مروج مشترف، سبايك ذهب مصرف، مخي متطرف، اعطيني سلاح تو نتصرف، تربيتك ماتا دمي سخون وميانة تكلاتا، على العفاطة وجاكم الكينج بابا، مسخت الهيب هوب نحي البومبا قالو نتاقي، مسخت الموفما نحي البومبا قالو التاقي. هنا ممكن يقصد في جابامان خاطر جابامان هو اللي يخدم التاقيات معناها في الزمرة. البومبا قالو نتاقي كيما اللي غنى مزود قال لهم نراقي، انتي وشمت رفد حديد وليت باندي، انا ال système يوهق مني عملتلو كي غاندي، انا ال système يوهق مني عملتو كي غاندي. غاندي هذا من الهند ظهر لي، نسيت شنية معناها رئيس ولا المفيد حاجة كي. رفد حديد وليت باندي، انا ال système يوهق مني عملتلو كي غاندي، قال له انت بالحديد وباندي ودنيا وانا ال système يوهق مني، شو الفرق معناه؟ رفد حديد وليت باندي، انا ال système يوهق مني عملتلو كي غاندي، برحمة بو قصي عفيف باستا، حب ربوخ قالك راب موزيكا ماستا، مش وتري والطبلة راب مهبلة، سيف رجال بعدها مكبلة، تحب تبوزي غني على الصرمك يا عبلة، يغني على سرمك يا عبلة. لحظة بلا سيف رجال بعدها مكبلة، تحب تبوزي غني على سرمك يا عبلة، اش بيك ما تغاشش يا سرمي، اش بيك ما تغاشش. هذه غنية منصف عبلة، اش بيك ما تغشش يا سرمي. شو محليه ال clash برجولية، يعجب ال clash. اش بيك ما تغاشش، ما استنيتش مديامك العام خلعت الباب، في راسي يعطي الصام انفصام، نعيش في fight club. ما استنيتش ميديا ماك العام خلعت الباب. كما تعرفوا امباير ما طلعش معناها في des interviews معناها في الميديا. طلع مرة برك مع لطفي العبدلي في التاسعة معناها، فهمت؟ وكان بالرسمي interview مش normal. ننصح العباد تمشي تتفرج في ال interview هذاك، خاطرك صاحبي باش تبقج برشا، والله بالرسمي معبي برشا امباير. تشمد يا مك العام خلعت الباب في راسي اعتصام انفصام، نعيش في fight club. عملنا برشا راب مش bullshit. امباير مدرسة. انا تو حسب ما فهمت معناه اللي امباير قال اللي هما يسرقوا له في الريمات واللي هو مدرسه معناها. يا مدرسه. تعرف الديكور امباير l'école، امباير l'école، no exit. برجولي الولاد track هذايا تو 2014 صاحبي. شوف الابداع، شوف الابداع bro. تعرف ال valeur نتاع ال rappeur شنيا؟ جاتك الدوخة عليه رابر شدوخ عليه، شد كعبة خانات لغة فلسفة بوخ عليه، نعيشو مرود خليق قالك راب عندي مش لايق، système مش فايق فيك راسو مش تاكليه، MC مش تاكلاس اش قالك الناس رابي دواح حرفينا بالعلى الخوات، رابي على الخوات بلاد الميزانية. ملا flow، ملا flow الولاد. الناس رابي دواح حرفينا بالعلى الخوات، رابي على الخوات بلاد الميزانية غش بس نسلع فش على المشفرين باش يورج، تحبنا معاودة وقت المراودة. اصبع اصبع اصبع. الناس ربي دواح حرفينا بالعلى الخوات، ربي على الخوات بلاد الميزاني غش، بلاد الميزاني غش بس نسلع فش على المشفرين باش بس نسلع فش على البوشفرين، البوشفرين اخوات ربي على الخوات بلاد الميزاني غش بس نسلع فش على المشفرين باش يورج، تحبنا معاودة وقت المراودة. هوني البخس الرخص شعب يهوى حشيش بيع كلوة باش تعيش، لا ما تبكيش صاحبي الناس تجري وانتي تحبي، تونس تحتي محي والدود يحكي لي في لحمي، مانيش مفتي مانيش star مانيش fifty، نيك التلفزة وال l'antenne والموسيقى الحفتي، كبرت من غير carrière جلت تعمل lifting، ما نحبش كليب فيه تشتين يعطيوني شفتين برقت الروح صاحبي، برقت الروح صاحبي. ربش مجبدك فيه الحم كان انتنا تو تاكلو ماليه، الحم كان انتن تو تاكلو ماليه، ربش مجبدك فيه الحم كان انتنا تو تاكلو ماليه. هيفي واي صح، هيفي واي الولاد، هيفي واي امباير خويا، level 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 اخر bro، level اخر. سمعتوش سبان ام، سمعتوش هكا اللغة اللي سمعناها مؤخرا، سمعتوش تهديد، سمعتوش هاني باش نجيك ونعمل لك ونقد، سمعتوهاش هي هارني ما سمعناهاش. donc هذايا خويا clash من العيار الثقيل. sinon صاحبي نتعداو ونسمعوا الكاسترو bro. وراب يا راب المالية مش للدم، غراب مش صباع وما ياكل الحم الدم. توا جاوبوا على barre قالها امباير، توا كنا نسمعوا فيها قالوا الحم اذا نتن تاكلوا ماليه. كاسترو توا جاوبوا صاحبي قالوا غراب مش ضباع وما ياكلش الحم نتن، قالوا انا غراب صاحبي. وراب يا راب المالية مش للدم، غراب مش صباع وما ياكل الحم نتن. كان سكت راك حجيت حبتني في حيط، كيف انتي في قلبك حكيت كي سمعت علاش الكذب حكيت، رابش من سربيت من وقتاش بيناتنا فيت، كيف الاخرين استنيت فرصة باش ساقيك حطيت. لحظة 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 الولاد، حبتني في حيط كيف انتي في قلبك حكيت كي سمعت علاش الكذب حكيت، رابش من سربيت من وقتاش بيناتنا فيت، كيف الاخرين استنيت فرصة باش ساقيك حطيت. قال له راب شنيا سربيت من وقتاش بيناتنا فيت، كيف الاخرين فرصة استنيت باش ساقك حطيت. في حيط كيف انتي في قلبك حكيت كي سمعت علاش الكذب حكيت، رابش من سربيت من وقتاش بيناتنا فيت، كيف الاخرين استنيت فرصة باش ساقك حطيت. في وقتها صحيت شوف ما جاتش مع بعضها، نقبلها anytime ما فيش متى نبغضها، توش باش يفضها موضوع يشد الشرح، حط ال beat بلاشي ورقة امبرو في الموسيقى نشرح، الراب شكون مسرح كعبتين على الكل خارين، فما عمواش مكبوسين مفقودين، titre يهبط في شهرين، ساعة قدام الفرح رجعناكم في الطرح وديتونا بصحة عين، قالوا اسمع bro اسمع. فرح كعبتين على الكل خارين، فما عمواش مكبوسين مفقودين، فما عمواش مكبوسين مفقودين. هنا يحكي على رابورات معناها en général في العام هذاك ما كومش معناها قاعدين تهبطوا في الموسيقى، كان الزمره موجودة وقاعدة تهبط. titre يهبط في شهرين، ساعة قدام الفرح رجعناكم في الطرح وديتونا بصحة عين، رجعناكم في الطرح وديتونا بصحة عين. اسمع كالبار مقواه، اسمع كالبار مقواه. معناها نحنا كي شفتونا نحنا كيفاش نهبطوا في موزيكا محلاها، انتم وليتوا زاد تحبوا تعملوا موزيكا وكذا، اما وديتونا بصحة عين. قالوا قص في شاطرين يا راجل ما تحكيش، ما عندك كان ال money اللي تفرق فيه بلاش وين. هو كاسترو قاعد يجاوب فيه على البيران. في titre امباير قال تشش وتحب على ال money وانا عندي ال money، نعطيك ال money. لأن كاسترو قال له ما عندك كان ال money تفرق فيه بلاش. يا راجل ما تحكيش، ما عندك كان ال money اللي تفرق فيه بلاش، والدين ما عقناش فما عمر ما تنساش، واللي عنده مع ريماتك توا يحكي معاك علاش، واللي عنده مع ريماتك توا يحكي معاك علاش. لهنا جاوبوا خاطر هو قال سرقوا لي ريماتي وكذا. عمر ما تنساش، واللي عنده مع ريماتك توا يحكي معاك علاش، في الشارع وقت الفوضى. خويا ما بنها الموسيقى، ما بنها الموسيقى يا الولاد، الموسيقى راي ما عم دوخ. واللي عنده مع ريماتك توا يحكي معاك علاش، في الشارع وقت الفوضى ما عملتنيش 16، حومة نايك بالحجر مع شقيف و17، من زك زهروني ربيان فافريل وهاشين الشعبية ما تقبلنا من غير ما تجيب بالي باش. قالوا ربية الزهروني 9 افريل وهاش، كزهروني ربية 9 افريل وهاش، سين الشعبية ما تقبلنا من غير ما تجيب بالي باش، ديما فرحان ومشني متغشش يا سرمك، ربي على قد جرمك خرمي مش كي خرمك. سمعتوا الاه، سمعتوها الاه، ديما فرحان ومشني متغشش يا سرمك، ربي على قد جرمك خرمي مش كي خرمك، كانت تمشي صحيحة اما ربي منها حرمك، خايف على البياسة تجري للطحانة باش تحترمك، ليش خايف على البياسة تجري للطحانة باش تحترمك. جريت على ميكساج ولا استنيت ريميكس، في الزمرة ناس اصحابي مش باش تخدم لي les fixes، مش باش تخدم لي montage و talonnage على ال lyrics، اعلنا buzz تحكي عيب الكذب يا المكيكس. لهنا قال له ما استنيتش حد معناه باش يخدم لي ويخرج لي qualité باهي، نحن خويا كزمرة اصحاب معناه كل واحد عنده حاجة ينجم يعملها، مش كون يميكسي ويماستر كيما شفنا يالسي، كيما شفنا زاد مهدي مشفر، فما شكون زاد يعمل بيتات كيما مهدي مشفر وكذا، وفما شكون يعمل جرافيتي، فما شكون يعمل كوفروات كيما زوفري، فهمتني؟ او كان احنا اصحاب معناها، فهمتني؟ مانيش نستنى في شكون باش يجي يخدم لي. لي montage و talonnage على ال lyrics، اعلنا buzz تحكي عيب الكذب يا المكيكس، احنا بعضنا كملنا وعلى بعضنا ما عملنا، واقفين شي ما عملنا وباقي مازلنا ما نزلنا. معناتو كيما قلت لكم احنا كملنا بعضنا معناها، فهمت؟ بعضنا ما عملنا، واقفين شي ما عملنا وباقي مازلنا ما نزلنا، في الشارع هملنا ما شدينا ما نزلنا، وانتي تعكس في التصويره تكتلتو مش تكتلنا، وانتي تعكس في التصويره تكتلتو مش تكتلنا، هملنا ما شدينا ما نزلنا، وانتي تعكس في التصويره تكتلتو مش تكتلنا، ما تقلقتش وجعت سبوني في بالهم تفجعت، كي تفرعن نعرف اش يحكي ذاك علاش كان عليه رجعت البيت، كي تفرعن نعرف اش يحكي ذاك علاش كان عليه رجعت، ما رجعتش على ناس اخرين، اما هو رجعت عليه صح. سبوني في بالهم تفجعت، كي تفرعن نعرف اش يحكي ذاك علاش، عرف اش يحكي ولا ما عرفش اش يحكي مش باينة. ما تقلقتش وجعت سبوني في بالهم تفجعت، كي تفرعن نعرف اش يحكي ذاك علاش كان كي تفرعن نعرف اش يحكي عليه رجعت، معناها ما سبش ما قالش زايد، فهمتني؟ خاطر بالرسمي تحبوا ولا تكرهوا هذاك هو البنه نتاع ال beef، فهمت؟ انه يكون خويا punchline ات كاسحين، des métaphores، technique، فلوات، فهمتني؟ هذاك هو ال beef، فهمت؟ تحب ولا تكره، هكا السبان وكا اللغة الزايدة والتهديدات ما عندها وين توصل، الكل الباقي ما سمعت من قدامي تفكتو، اعرف وش تحكيو صونو قدركم تتريسبكتو، راب زدت فيه مهلكتو، ما خبيتش عيوبنا، ما سيبورتنا حد ولا ميبون عاون زبوبنا، من اللي علينا fact ما سيبورتنا حد. نتذكر الاولاد راهو période الزمره معناها اول ما بديت راني نتذكر ونسمع معناها بديت presque من الفريستايلوات هذوكم الاولى، فهمت؟ وقتها ما كانتش ناس تسيبورتي ولا تعاون، فهمتني؟ مانيش نحكي على الفانات ينبروا يسبوا باش يتزبروا، فماش ما قحبه تعبروا قعدوا كل على قلوبنا. يسيبوا باش يتزبروا فماش ما قحبه تعبروا. مانيش pro، ما عنديش carte pro، دولة ما عطتنيش وراق outlaw par défaut، ما عملتش روحي زور. دولة ما عطتنيش وراق outlaw par défaut. عنديش carte pro، دولة ما عطتنيش. اسمع punchline ات صاحبي، تيش باش يكتب لك punchline ات هكا. وراق outlaw par défaut، ما عملتش روحي زورو، ولا تصرفت تقول star، ما صرفوش عليا الدار، ولما بنسيني سوار لنا زهروني قندهار. وحكايتك غالطة، اعرف شو توضح للفروخ اللي مش مخالطة، عاود مشكي الكارت. اعرف شو توضح للفروخ اللي مش مخالطة، على خاطر باز باش يفهموه بالغلط المعنى. وحكايتك غالطة، اعرف شو توضح للفروخ اللي مش مخالطة، عاود مشكي الكارتة، والاخبارات ما تلقيتها، ريم خيري ما مبقتها، كل كلمة في بلاصتها، موزيكا ربوبة مسقتها. عمري ما كنت جلطة، مصرفت على روحي بالممنوع، ما كليتش الحرام، ما تحبوش الاحترام، في الاغراب تجسوا، راب الروحي نعمل فيه وانتوما دخلتوا في نصو، على الكلام تحبوا تقصوا، ستيلو يشرح نصو، بيكم جملة ما تلهينا، زمرة في سواقرنا نرصو، ما عجبتكمش تحسوا تنجم تتجنبني، ستيلك ما يتعبني، لا تصدقني لا تكذبني، لا على ظهرك تركبني، رجعناكم في الكورس، فرعون ما يعملش قرون كان ما حلش عينه حورس. déjà محنن صح. اسمع البرة ذي bro، البرة ذي اسمع. تركبني رجعناكم في الكورس، فرعون ما يعملش قرون كان ما حلش عينه حورس. فرعون ما يعملش قرون كان ما حلش عينه حورس. déjà محنت صح. قالوا déjà محنت صح. motherfucker motherfucker mixtape motherfucker يا حسرة. باهي الولاد هكا نكون وصلنا لاخر réaction. Sinon زوز عمالقة من احسن الناس اللي تكتب، زوز بالنسبة لي انا معناها عملوا تراكات مزيانين على الاخر. Sinon بالنسبة لي انا 1-1 تعادل هذا bro، تعادل خويا. والحاجة الباهيه معناها انه الناس تمزكت وعجبهم ال beef، خاطر كيما قلت لكم ما صارش فيه الزايد وكا وصاحبي. Sinon ان شاء الله تكون عجبتكم ال réaction، مرحبا بكم في ال chaîne تاعنا، ما تنساوش ال like و subscribe الناس الكل. يلا peace.